حسين اللي هو اللي اشتم بضريحك راس مال، وكو شراية الى بابك هواي. الورد يوقف لسير بباب الضريح، يريد ابيع هو ويركض وراي. مدافع الجور بقفاي وانا صيح بلا مدافع، والله ما بيعه هواي. حسين يستاحش اذا ما اروح لي، ونحره ما ينشف لما يسمع بشاي. اطب والقي واقف بباب الضريح، وقفه من نحشي هلك توقف دماي. بلا راسه ويقطف علي ثواب، وعازل علمتون حاجات ودواي. انا قافل على اللحن مال الطفوف حسين، اغنيتي عاشورك وراسك محتواي. البيت اذا مو الك عيب اسهر علي، لو اسهر واتغزلك لو ام داي. انا فلاح بمصايب كربلاء، وترى ملاك قوي ولازم قفاي. وعلمنا اقرا لك شعر يا حسين، هيك احس بيكم خوصر وواقف وراي. انا خادمكم وخادم الزوار وخادم ابي عبد الله الحسين ان شاء الله. رجع معك ابو جاسم.